فلوس ما في أكل، أنا مسكين يبكي، ما في راحة ما في نوم، إيش هذا حبيبي؟ وايد صلي ولي صلي ولي صلي ولي، وايد صلي ولي صلي ولي صلي ولي. अरे बाबा क्या हाल, मामा कैसा है? बाबा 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 هذا كثير مشكلة. بابا هذا كفيل ما بيسوي نقل كفالة، هذا بيسوي خروج نهائي. هذا بيغير الحين غيره. काम ज्यादा लाजिम अरबी, शुगल ज्यादा रातिब माफी रातिब कुल्लो बैन, सौي شاهي غسل سيارة نزل كله بيت. إنسان إنسان أنا إنسان، ما في حيوان يا مدير. ماما ماما أنا ماما، تعبان كثير يا كبير.